عاوز تعرف موقف الفرق المصرية وعملوا ايه بعد نهاية الجولة الثانية من البطولات الأفريقية؟ تابع معايا. في دوري أبطال أفريقيا تعادل النادي الأهلي بره الأرض، وبصراحة الأربع فرق أبهروني، مفيش فرقة مصرية خسرت، خلينا متفقين. تعادل النادي الأهلي 1-1 في المغرب مع الجيش الملكي المغربي. أما حامل اللقب بيراميدز بيفوز خارج الديار في زامبيا. زامبيا دي حلوة قوي، ليه؟ هتعرف دلوقتي. ان المصري برضه كان في زامبيا وبرضه بيفوز بال3-2، فسبحان الله. فرق مصريه راح زامبيا، انا راح اجيب 3 نقط واجي زي الفل. ونادي الزمالك بتعادل في موقف كوميدي 1-1 مع كايزر تشيفز في جنوب افريقيا الساعه 3 العصر، بس حلوه النتيجه. وزي ما انتم شايفين الاهلي الاول على مجموعته ب4 نقاط، مقاسما الموقف مع يانج افريكانز، بس المباراتين الجايين يانا يانتا، فانا شايفها بدايه حلويات. اما بيراميدز حامل اللقب بالعلامه الكامله 6 نقاط، 3 نقاط بره و3 نقاط جوه، لا في الجمدان. عندنا بعد كده في الكونفدراليه نادي الزمالك والمصري. المصري علامه كامله وانا الاولاني زي ما احنا قلنا، 3 بره 3 جوه. ونادي الزمالك مع 4 نقاط، والمواجهتين الجايين المصري والنادي الزمالك. فخلص الكلام. بداية. سلام.